باشرت اليوم قناة أبو زهراء الإبراهيمي على اليوتيوب. اليوم جاي اصور لكم هذا نهر الفرات، تشوفونه كله قاع. ومن بعد المطالبات والمنشورات، وهاي الآلية شوفونها جاي يشغلون بيها. اجت المويه اليوم، ونحمد الله ونشكره على هذه النعمة. اللهم صل على محمد وآل محمد. جاي الماي يصعد شوية شوية. طبعا هو الماي كان سادينه على مود العالم ما تزرع، يقول لك المواطن على من يزرع، احنا نخليه يستورد من الدول، هم مستفادين احنا وهم المواطن يدفع فلوس. بس ما كان الظن بهيجي الامور. نحمد الله ونشكره، رحمة الله واسعة وقوية، واجت المية اليوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مراسلكم من قناة تراث الأهوار مع أبو زهراء الإبراهيمي.